السلام عليكم l'équipe، رانا في منتصف روسيا. Bon، الفيديو تاع اليوم راح تكون شوية عندها معنى وماهيش حاجة تافهة. علاه؟ Parce que راح نشوفوا خاوتي قداه راح نقدر نسمى 100,000 هذه واش تقدر تشري لك هنا في روسيا. راح نسيي خاوتي نصرفها في حوايج مفيدين، باش نطيشها برك هكا gauche droite في حوايج ما عندهم حتى معنى. Donc l'équipe، تبعونا الفيديو تاع اليوم. والناس اللي يتسائلوا كيفاه راني في روسيا ومنين جبت الدراهم ودنيا، donc merci على ال sponsor تاعنا اللي هو الكي شوب، ال link تاعو راه تحت ال description تاع ال site. خاوتي انا نخدم مع تاع les jeux كدا مدام ليك، تحبوا تضربوا عليه طلاب، بالك نتوما ثاني قادر تفكروا في خدمات تما، يدير ثاني بزاف des giveaways تقدروا تربحوا من عنده بزاف دولار. انا بسبتو راني هنايا في روسيا. Donc l'équipe، نبداو في الفيديو تاعنا، نروحوا نردوا الساعة هذه 100,000 نردوها روبل ونشوفوا واش نقدروا نشريو بها. Bon l'équipe، حاليا راني في ال supermarché. ال 100,000 هذه تسمى قداه تسوى في الدراهم تاع الرواسه هنايا؟ تولي 533 روبل، parce que العملة تاعهم اسمها الروبل. هاي 533 يجيو كعملات. Bon، دوكا خاوتي راح نشوفوا واش نقدروا حنا نقضيو بال 533 هذه، مع العلم نزيدوا لها حق ال transport باش نعاودوا نروحوا. Donc l'équipe، تبعونا تسمى à peu près، احفظوا شي les prix باغ الناس اللي يعودوا رايحين يزوروا روسيا ولا لا ما على باليش ناس عندو جايين هنايا. من نزيد لكم معلومة خاوتي، راني في مدينة سان بيترسبورغ. سان بيترسبورغ هذه خاوتي شوية زايدة في ال prix على المدن الاخرين، mais ما كانش différence كبيره، à peu près واحد زوج ثلاثة روبل، فهمتني كيف. Donc خاوتي راح نبداو ندورو في supermarché نقضيو. J'espère تستفادوا برك l'équipe، وكي تجيو هنا ما توضروش بزاف دراهم كيما صرات لي انايا. Bon l'équipe، يعني جبت الفكرة هذه. Bon l'équipe، نبداو بالحاجة المهمة عند العرب اللي هو الخبز. على بالي بلي حنا العرب مضربين على الخبز. نهزو خاوتي تشيبانه كيما هكا normal صغيرة على تاع les Algériens، دير ب 41 روبل. هاي ليك هنا هذه الخبزة تاعنا الاولى. عندك هنا ال pain de mie والامورات هذوك انا ما نشيهمش. Côté تاع الشراب بن ثاني خاطينا، مش عندي نهضروا عليه دركا. تحبوا ندير لكم خاوتي partie spéciale هكا تاع ما حرم الله، normal نعطيكم les prix تاع واش تقدروا تشريو بالدراهم هنايا. Bon، هنا هادو راهم غير هنايا شرابات ودنيا. نوليو لل jus، كيما هضرنا على ال jus قبيل l'équipe، كاين اللي يجي فيه ال prix تاعو صفر. انا ال qualité هذا ماشي عجبتني parce que هذا ماشي مليح، نحوس على واحد ارخص عليه parce que كاينين des promotions باهيين في les supérettes هادو. عندك هنا الفارينه والامورات هادو شغل خاوتي خاطيني parce que مش نطيبش في الدار، انا نص الماكلة صراحة برا. دوك ال but تاعنا l'équipe، اروح هنا كاين ال jus. شوفوا l'équipe، بصح ماشي عيب كي تشري حاجة كي تكون برومو ولا même الرواسه هنا مضروبين على les prix كيعودوا طايحين. راكم تشوفوا هنا ال jus هذا راه شغل مازال، بصح شوفوا هذا كي عاد برومو خلص داوه complet. شوف انت كل برومو يشريوه هما، ما تعقد ما والو كي تشري حاجة برومو ولا côté. هاو شوف وين تلقى البلاصة صح برومو تلقاها ناقصه، وين ما كانش البرومو تلقاها معمره مازالت. Bon، كيما ثاني على بالي بلي الشعب الجزائري مضروب على الكوكا. هاي وحده هنايا تاع اطره ونص، هذه ال prix تاعها ب 99 روبل، تسمى قريب 100 روبل راحوا هكا déjà. زيد next، نروحو دوكا خاوتي للاهم والاهم والاهم اللي هو العفايس هادو اللي يتكلو هكا كيما الياغورت، ما على باليش مع الحليب فرماج. عندك هنا نروحو خاوتي، شوف نبداو بال هذا الياغورت تاع الدراري صغار، هذا خاطينا، هذا ثاني هنا ماكله تاع ولاد صغار. واش اللي كاين هنا؟ هنا عندك خاوتي القرعة تاع الياغورت بيسان، ما على باليش انا نحوسو على الاكتيفيا ولا. Bon، عندك كيما هكا عندك هنايا الاكتيفيا، واش الاكتيفيا هذا شوية كبير. هاو هنايا برومو 24، نهزو par exemple وحده هاهي 100، لا يبان تشوفوا ال prix تاعو يدير هنا 24 روبل. هاي لك هذه حبيبه حبيبه ياغورت. عندك ال jus هذاك الصغير ثاني هنا خاوتي، شغل les prix تاعهم vrai غاليين par rapport حنا في الجزائر. ايه الفرماج فكرت، عندك l'équipe ال fromage شحال يجي هكا شغل déjà موزون ومحطوط هنايا، وكل ما تهز وحده تلقى ال prix تاعها فيها بعد شغل كيما هذا هكا. هاو ليك هنا ال prix تاعو مكتوب فيه، ما تكسرش راسك خلاص، 173 روبل. تسمى الفرماج موزون. L'équipe، côté تاع فطور، الناس اللي يشريو يفطروا بال corn flakes وكذا من هيك les prix تاعهم هنا. انا généralement ندير نسكويك هذا عادي كيما هكا ويدير ب 125، نزيدو نرميو النسكويك تاعنا هنايا. عندكم الزيت، الناس اللي تحبوا يطيبوا في الدار باش يقتصدوا، كاين الزيت ها هنا، كاين les pâtes، مقارونه، العجب خاوتي، شغل الحاجة اللي تحبها تلقاها هنا normal. وزيد les supérettes كيما ال supérettes اللي راني فيها تخدم 24 sur 24. L'équipe، شغل العفايس واجدين كيما السلايط والتسخير، هذا الدجاجة وال prix تاع الدجاجة سيدي 145 دنيا. انا خاوتي حاب نروح les fruits parce que على بالي ايه الحليب نسيت ما شريتش الحليب. Bon، الحليب عجبني هذا l'équipe، ال ticket تاعو احمر، والله ما على بالي est-ce que رخيص بزاف ولا غالي، اما هو يدير هنا ب 59 روبل. ارمي تشوف الحليب هنا، نزيدو نديو شوية حليب. ال jus دينا ولا ما ديناش؟ دينا الكوكا، donc ال jus c'est pas la peine. Côté حلويات هناك تشوف ال rayon ذا واحد لا فيه الشعب كل ريجيم ودنيا، تلقاني غير انا ندور هنا des fois. Bon، عندك هاك تلقى هنا كيما تويكس كيما سنيكرز، سنيكرز هادي promotion، شو قداه سنيكرز فيها. هاي هنا ثاني برومو، والله ما على بالي اخوتي يديروا les promos هادو généralement، بالك شو تقرب حتى périmé ولا المفيد. اللي خايف يسخف على الماكلة تاع عمو ولا يقول لك الكاطو هذاك اللي تشرب به الحليب ودنيا، وكاين هنايا ثاني. هاي ليك اخويا ال croquis، ال gâteau sec، هذاك اللي بلا الحليب بالميجوس، فهمتني، هذاك اللي تشربو يحصل لك في رقبتك. هاو هنا كاين غير هو، واش ال prix تاعو زايد كيما هذا صاحبي 339 روبل، بزاف صديقي. راهم دايرين له الجيوب اللي تحت ودنيا باش يعقب به. دركا côté خضر وفواكه، عندك اناناس، تفاح، شكوبي. كان كيف راح نعطيكم كيف ديروا تشريو العفايس هادو. شوف اروح تبع معايا bien. انا généralement نشري بالحبه، شغل ما نقدرش نشري بزاف علاه parce que ما عنديش اصلا نخبيهم يفسدولي. donc شغل المثال، شوف عندك نروحو مثال التفاح الاحمر. التفاح الاحمر نهزو حبيبه هكا، نهزو زوج حبات تفاح احمر. شوفوا bien خاوتي هنا كيفاه تشري وتحفظ الكود تاعو قداه. bon l'équipe، par exemple كيما التفاح الخضر هذا، هاي كيفاه دير. هنا عندك شكاير ثاني طايشو، تلقاهم يطايشو اللي تحب تهز شكاير وتدوزن فيهم. انا généralement ندي حبه زوج، donc بزاف. وشوف هنا تلقى ال prix تاعو وقدامو الكود تاعو، كيما هذا الكود تاعو 52. تجي وحدك هنا كي الفحل تحطه فوق الميزان، تروح هنايا للكود تكتب 52. امان oh fuck، اصبر شنو نعاودو. الكود تاعها تجي 52، هاي ليك تكتب 52، يوزن لك التفاحات تاعك، يعطيك ال ticket. تسمى هذا ال prix والوزن تاع زوج تفاحات اللي شريتهم نتايا. من بعد في la caisse تفاهم معاه. bon l'équipe، بعد ما قضيت هنا رايحين نتسالوا est-ce que تقدر تاكل الماكلة كيما نقولوا حنا كيما اللي عندنا حنا ليه، par exemple العباد يخافوا ولا. لقيت هنا واحد ال resto خاوتي دزيري يبيع واحد الشاورما، وزيد ال prix مليح تاع العفايس هذوك. شاورما دنيا وحده، شاورما خاوتي 190 روبل. دوك ندخل تما خاوتي ناكل شاورما تاعي ونعطيكم la taille صحة à peu près زيما، باش كي تجيو هنا تعودوا على بالكم نتوما ثاني واش تاكلوا، وين تاكلوا، وبقداه رايحين تصرفوا. هادي l'équipe، bon لقيتو هنا مدار واحد البرومو. شي هي تدي عليه par exemple وحده شاورما تديها ب 160 روبل، وعندك الكانه تاع الكوكا دير 80. هنا هو هنا يبيعها ب 80، بصح كون تديهم في زوج مع بعضهم هكا في repas واحد يحسب لك كلش ب 200. تسمى برومو باهيه شويه. اني في الطابق الفوقاني تاعو كنستنى في الشاورما تاعي. mais خاوتي الحاجة اللي عجبتني في الشاورما هذه شي هي c'est la taille تاعها. الشاورما تحس بها صح جزائريه، قدك قد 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 بابها الحلو. دوك نجيبها وتشوفوها معنا. لي دومونديتها كي تحطها هكا قدام الفرشيطه à peu près قد ما تبان vrai vrai vrai. شي نحي الشينغوم تاعي زعما منظر لائق. شاورما كبيرة شو par rapport ليدي، شاورما vrai باهيه. donc خاوتي نتلاقاو بعد هادي l'équipe. بيوي الدقائق الاخرين تاع الفيديو ده حبيت نقول لكم l'équipe، اذا حابين نتوما تشوفوا فيديو مفصلة على les prix هنايا في روسيا، تسمى القضيان complet قدا يدير، تسمى ندخل السوبرات نعت لكم اي حاجة ماشي غير واش نحتاج انا واللي واش شريت انايا. الفيديو دي كانت juste 100,000 واش تقدر دير بها انا في روسيا، تسمى واش تقدر تشري بها. نزيدوا لها حق البيس اللي هو ticket ب 50 روبل، تسمى l'aller 50 وال retour 50، تسمى 100 روبل راحت هكاك. donc l'équipe هذه الفيديو تاع اليوم، اذا حابين نتوما تشوفوا اكثر من les vidéos هكا على روسيا ولا على اي بلاصة اخرى، parce que ما نزيدش ما نطولش ونروحوا لموسكو ان شاء الله. donc l'équipe ولعوها ب les commentaires برك والباقي عليا ان شاء الله. هيا سلام.